بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ما سيد جعفر امين الحمد لله الحمد لله الحمد لله, الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والكحت والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوء مشفوء منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤتر مطهر منور في البيت والحرم شمس اللحى بدر الدجا صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحه العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وصيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين ابي قاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جمالهم صلوا عليه وسلموا تصليما اللهم صل على سيدنا محمد اوصل اللهم ثواب قراءتنا وبركه مجلسنا مقبوله ومرضيه الى حضره النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرات أزواج وأولاد وأهل بيته رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى حضرات أصحابه البدريين واللهديين وسائر الصحابة والقرابة كلهم مجمعين وإلى حضرات من ماتوا منا من أقربائنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا خصوصا منهم إلى حضرة الشيخ يوسف القادري قدس الله سره العزيز وإلى حضرة الشيخ أحمد الكبير الرفاعي قدس الله سره العزيز وإلى حضرة سيدنا غوث العظم الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وإلى حضرات الشيخ ومشايخه في سلسلة القادر رضي الله عنهم وإلى حضرات أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها صغيرا وكبيرا ذكرا وانثى كلهم مجمعين وإلى حضرته سراج الدين السعيد بن أُحِيمد القادر قدس الله سره العزيز وإلى حضرة كمال الدين عمر القادر قدس الله سره العزيز وإلى حضرات أهل الخير كلهم مجمعين وإلى حضرات أبي وأمي ثم إلى حضرات جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين اللهم ارفع درجتهم وكلنا ولهم وبنا وبهم حفيا اللهم اجعلنا واجعلهم من اهل الجنه ولا تجعلنا ولا اياهم من اهل النار اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا اللهم بارك لنا في اجتماعنا هذا اللهم بارك لنا في كل امورنا وفيما اعطيتنا بركة تامه كما باركت على عبادك الصالحين അർഹമുറാഹിമീനായ റബ്ബെ യൂസുഫുൽ ഖാദിരിയുടെ ദറജ ഉയർത്തണയല്ല മഹാനവറുകളുടെ ഹിതായത്വേ ഞങ്ങൾക്കെല്ലാം ഒരുപാട് വെളിച്ചം തന്നിട്ടുണ്ട് അള്ളാഹുവെ ധറജ ഉയർത്തണയല്ല അവരോടൊപ്പം നാളന്നാത്ത അഴീമിൽ നീ ഞങ്ങളെ ഒരുമിച്ച് കൂട്ടിത്തരണയല്ല അസ്മാ ഉൽഹന അള്ളാഹുവേ രണ്ടായിരത്തി പതിനേഴ് മുതൽ പാണാവള്ളി ഉസ്താദിന്റെ കൂടെ കൂടിയതിന് ശേഷം ഇന്നത്തെ സുബഹി നിസ്കാരം വരെ മുടങ്ങിയിട്ടില്ല റബ്ബെ അറിഞ്ഞുകൊണ്ട് അള്ളാഹു സബബ് യൂസുൽ അള്ളാഹു ആണ് ഏറ്റവും വലിയ വലിയ അതിക്റും നിന്റെ അസ്മാകളാണ് റബ്ബെ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് കബൂലാക്കണേ അല്ലാ സ്വീകരിക്കണേ അല്ല മഹാനവറുകളുടെ ദർജ ഉയർത്തണേ അല്ല ഉസ്താദിനെ ആത്മീയത്തിലുള്ള ദീർഘായുസ് രോഗങ്ങളും ഞങ്ങളെ എല്ലാവരുടെ രോഗങ്ങളും ഈ മഹനീയത്ത് കൊണ്ട് നീ നിന്റെ ശിഫയാത്തിലായി ദീർഘായുസ് നൽകണയല്ല മരണം ഹൈറാകുന്ന സമയം കാമിലായ ഈമാൻ കെട്ടി മരിക്കുന്നവരിൽ ഞങ്ങളെയൊക്കെ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ റഹ്മാനെ وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين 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 برحمتك يا ارحم الراحمين